GS 1200 تبارك الله. سير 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 سير. لا لا سبيلنا. السلام عليكم، معكم ماي بورايدر. ف النيتواياج ديال لاشين بلوتو في المانتونونس ديال لاشين ديالكم، توتو مانتونونس. كنت درت توتو مع جوي رايدر. واو نديرو هذا ماشي الزفت، حتى شاد العجبات. كنت درت واحد التوتو مع جوي رايدر، ولكن هذاك التوتو مزيان، هذاك التوتو ماشي خايب ولا شي حاجه. هو هذاك التوتو كيوريك كيفاش دير لا مانتونونس الا كان معاك شي واحد صاحبك يعاونك تهز الموتور باش تدور رويده. انا اليوم غندير لا مانتونونس راسي، غنوريكم كيفاش كنديرها انا ديما تقريبا. لا كنتي بوحدك سي ان بو الميم برانسيپ، ولكن شي حوايج كيتبدلوا. غنوريهم لكم دابا في التوتوريال. وقبل ما نبدا التوتوريال كيف ما قلت لكم غندير واحد الجيف اواي صغيره. الوغ نوقفوا هنا بعدا. الوغ شنو هي الجيف اواي اللي غندير؟ الوغ سون طاردي الجيف اواي، شنو هي الجيف اواي اللي غندير؟ عندها علاقه بالتوتوريال، عندها علاقه عاود سيب لي زابوني اللي كيبقاو يسولوني علاش واش ندير، واش نقدر ندير الزيت ديال الموتور السلسله. لا ما تقدرش ديرو، حقاش الزيت ديال الموتور عنده واحد لي بروبريتي ملي كيسخن كيعود ليكيد كثر، كيعود جاري كثر، سكيفي ما كيبقاش كيلصق. والسلسله بيان سور ديال الموتور كتسخن، يعني انت ملي غدير ليها الزيت ديال الموتور ملي غيبدا يسخن، ملي غتبدا تسخن السلسله داك الزيت غيبدا يطير وما غيدير تقريبا والو في الخدمه ديال لوبريفيكاسيون. بالنسبه للجيف اواي بلا ما نتعطلوا، هي هاد لوبريفيون شين ديال ايبون. راه ما سبونسوريزي ما والو. المهم انا من عندي بغيت باش نشكركم على التتبع ديالكم وعلى لي كومونتير الزوينين ديالكم. بالنسبه للجيف اواي راه ساهله باش تشارك فيها. بحال الجيف اواي الاولى، خلي مثلا اش نقول لك هاشتاغ اينبو ولا هاشتاغ اينبو رايدر. خلي حدا فيسبوك، خاطر راكم عارفين لي كونت يوتيوب وفيسبوك ما كيكونوش بحال الا بغيتي بيان سور. ودير حدا شي كومونتير ديالك من اختيارك، دير الكومونتير اللي بغيتي باش تدخل ليها. وبليز بليز الدراري اللي ما عندهمش موتور كبير بلا ما تدخلوا الجيف اواي، ماشي زعما باش ما تاخذوش شي حاجه، باش شي واحد اخر يتنفع به. اللي عنده موتور كبير ولا عنده موتور بالسلسله هو اللي يدخل في الجيف اواي باش بيان سور يتنفع به، وماشي غياخذو ما يدير به ولا يبقى حاطو. بيان سور من بعد بعد سيمانه من هاد لا فيديو هادي غنختار شي واحد في شي لوجيسيال كيعزل لي كومونتير راندوم، غنختارو، غنكونتاكتي في فيسبوك، غنتلاقى معاه، نديرو شي قهيوه، نضربو شي دويره موطو اللي بغيتو. نعطيه الجيفت ديالو، الكادو ديالو. الوغ بعدا باش خصكم تبداو كيف العاده باش ديرو تنقيو الموتور مزيان، بليتو تنقيو لاشين مزيان. غير خصكم تحيدو يما الكاربو غارد بو، ولا انا كنحيد كاريمون هادي اش كيقولوا الغوبوز بيي. كيكون عندي اكسي لاشين مزيان نقدر نحيد الكاربو، ولكن هاد الغوبوز بي ساهل عندي دغيا كنديمونطيها دغيا. سو الحوايج اللي غادي تحتاجو بيان سور لوبريفيون. انا كنستعمل حاليا دابا كنستعمل موتوريكس. غتحتاجو ديغريسون هذا. غتحتاجو بيان سور الا كنتو غديروا هاد لا مانتونونس راسكم غتحتاجو هاد الشيت هادي اللي كنت قلت لكم، هادي كانت هرسات ليا ولكن باقا كدير خدمتها طن، وكتخشيها في السلسله وكتنقي. وغتحتاجو عاوتاني زيب تايز، سميطه ديال ميكا غتشوفوا علاش. وغتحتاجو شي طرف تاع العود تقريبا فيه شي 40 30 سنتيم قول. هاد العود هو اللي غيعاون باش تهز الموتور الرويضه اللورانيه راسك، كافي باش تهز البوا ديال اللوراني ديال الموتور، حقاش ما غيتحطش كامل البوا ديالو عليه، غا محطوط على البيكي وعلى الرويضه القداميه وغيتحط على هذا. الوغ بعدا علاش غتبداو الزيب تايز؟ غتحتاجو الزيب تايز باش تفرانيو
الفران قدامي باش الموتور ما يزيدش لقدام بيان سور، ومن بعد تقدروا تحلوه من بعد وتسدوه صافي. تاخد العود تهز الموتور شويه لراسك، تهزو شويه ابينا واحد شغنقولك واحد 2 سنتيم على الارض، وغتخشي هاد العود لتحت. الوغ تقدر تبان لكم هاد اللعيبه بحال هكا سكيتشي شويه، تقول تقدر يزلق العود ويطيح الموتور ولا شي حاجه. انا شحال من مره درت لا مانتونونس عمر الموتور ما زلق ليا زعما ولا طاح ولا شي حاجه. غير خصك عاوتاني تعرف كيفاش، يعني ماشي تهزو بزاف تيميل بزاف، ابينا واحد 2 سنتيم على مد الرويده بحال هكاك ولا شحال هنا 2 3 5 سنتيم بحال هكاك. هانت فريمون دابا كنحاول نجر والو صافي. اصلا انت ما غتحتاجش تبدا تنخد في الموتور بحال هكا، شويه باش تدور الرويده وصافي. تاخد ديغريسون وتبدا. بغيت نحيد حتى هادي الصراحه باش نقي، راه كيبان لكم البينيون داخل بلاتي، كيبان لكم البينيون داخل راه ما عنديش موسخ بزاف، نقي شويه بقاش ديجا فايت حالو منقاد البلاصه هادي. ساعه هاد الساروت اللي كيحل هذا وقيله 8 ولا 7 ما عنديش، ما عرفت فين توضر ليا. شوفوا بعدا لاشين كي موسخه، مشيت به في الشتا بزاف، كان لو بغي فيه مره ولكن باقي عمري ما ديكريسيتو نقيتو على حقه وطريقه. ناخدو الشيتا ودور ونقي. وفيما تنقي السنسله ديما عبر لا طونسيون ديال السنسله. انا قاديتها شي شهرين دابا، لا طونسيون كيفاش كتعبرها بعدا ديما شوف المانيوال ديال الموتور ديالك، المانيوال ديتيليزاسيون غتلقاه في نيمبورط كيل سيت. طابيها في جوجل، طابي مثلا كاوازاكي ار 6 ان 2009 مانيوال ديتيليزاسيون، وغتقلب غتيليشارجيه، غيكون بي دي اف غتيليشارجيه وغيكون فيه شحال تقريبا كاع لي ميثود تقدر ديرو في الموتور كتلقاهم في المانيوال ديتيليزاسيون. الوغ بالنسبه لهذا الموتور هذا كيقولك خصو يكون لاتونسيون ديال لاشين عبر النص ما بين البينيون هنايا وهذه هنايا، عينك ميزانك نقول انا بعدا عباره كتكون معلمه انا كاينه هنايا، هذا النص هذا اللي هنايا غتحسب به لاتونسيون طن وتطلع السنسله حتى الفوق. خصو هاد ليسباس اللي يكون ما بين من هنا ما بين السوينغ ارم والسنسله تقريبا 3 سنتيم 3 حتى 4 سنتيم، هو هذاك عندي انايا السنسله مقاده. كاينين شي موطور اخرين كتبدل بحال لي دورت بايك كيكونوا مرخوفين كثر ولا مزيرين كثر، على حسب عاوتاني الموتور كيفاش. شوف المانيول ديتيليزاسيون ديالك، ماشي انا حقاش انا عندي هنا 3 سنتيم يعني انت في الموتور تاعك غيكون 3 سنتيم. شوف المانيول ديتيليزاسيون ديالك باش تعرف. باش تزير السنسله راه سهله، كاينه تقدر تزيريها من هنايا من الجهه الاخرى على حسب الموتور والموديل. دابا غنرش هاد تشين كلينر اون جينيرال كيكون فيه الكيروزين كيف ما قلت لكم في الاول. هانتوما شوفوا كي كينقي. صبر ندير واحد افون اي ابخي. هاي السلسله دابا كي دايره، شوفوا من بعد كي غتعود. السلسله دابا كي ولات، دابا سالينا الديكريساج. شتو الموتور شد مزيان باللعيبه اللي درت ليه، ما طاح ما والو، دورت الرويد على خاطري، ما كاين لا هز حط لا والو. دابا انا ملي كنسالي نورمالمون تقدر دابا تمسح بشيفون وتسنى واحد شويه ودير لوبريفيون.
كنفضل انا جاي لهنا لستاسيون سيرفيس، اللهم نغسل نضرب الموطور بشي غسيله، نغسل نيت السنسله، كتزيد تنقي كتر، كتخليه ينشف على خاطرو، وموراها كدير لو بغيف. انا خليت الموطور ينشف واحد شويه. شو دابا السلسله كي تنقات كانت كحلها تقريبا، تاخذوا شي شيفون ولا شي حاجه باش تزيدوا تنشفوه وصافي، وتحيدوا الوسخ اللي كيبقى لاصق. بالنسبه للحاجه الزوينه في هاد لي شينا جوانطوريك انهم ما كيحتاجوش لا مانتونونس بزاف، حقاش ديجا كيكونوا ديجا هما مليبغيفين لداخل، انت كتزيد تليبغيفيها الفوق وصافي، مليبغيفين لداخل ومحبوس هذاك الكريس ولا هذيك ليبغيفيون اللي كاين محبوس بهذوك لي جوانطوريك بهذوك الاورينكس. بالنسبه لشحال واحد كيسولني على الكيلومتراج، شحال خصك ديال الكيلومتراج باش تنقي السنسله تاعك وتغرسيها عاوتاني. كلشي كيف ما قلت لكم كيكون في المانيول ديتيليزاسيون ديال الموطور، ولكن غالبا كتكون ما بين 400 حتى ل 600 كيلومتر لشين عاديه ماشي جوانطوريك، ولي شينا جوانطوريك كيقدروا يصبروا حتى 1000 كيلومتر وانت ما غريسيتيهم ما والو، ما كديغاداش لا كاليتي تاعهم، وكيصبروا اكثر من الاخرين. وعاوتاني لي شين العاديين خص كل 1000 كيلومتر تشيكي ليهم الطونسيون ديالهم، هذه اللي قلت لكم قبيل عليها. لي جوانطوريك قليل فين كيترخفوا فريمون، خصهم واحد المده عاد يترخفوا، اما لي شين الاخرين لا خصك ديما تبقى تزير حتى واحد شويه كتموت وما كيبقاش ما عندك فين تزيد تزير، ديك الساعه خصك تبدلها، سينو الا بقيتي كتزير فيها غتطرطق مع الوقت، ديك الساعه كاين ما خير منها. بالنسبه لكيفاش تليبغي في لاشين عادي، تحاول ديرها الوسط هنايا ما بين لي بين، تقدر ديرها من هنايا ولكن ما عندكش شي افيكاسيتي بحال الا درتيها الوسط هنا. تقدر ترش بالجهد وتزرب، تقدر بشويه بحال هكا باش ما طيرش داكشي، وتقتصد حتى في الليكيد. يلا شين دابا نقيه مليبغيفيا، كدوموندي غير الطريق دابا. دونك فوالا ساليت ليبغيفيكاسيون ديال لاشين، ما بقى لي دابا الا نحط الموطور، نحيد هاد العود طل، ونحيد الزبده اللي حابسه الفران. تي بونيوس ما حدكم يلا غسلتو موطور استعملوا هاد الدبل في ديكاونطات، شحال حاجه كينفع ليها استعملوه باش تليبغيفيو لي بارتي اللي كيبقاو تستعملوا بزاف. كنديروها حتى انا حتى لاكسيليراتور، كاين واحد التقييمه هنايا. الوغ علاش مزيان دير لي دبل في دي 40؟ حقاش دبل في دي 40 عنده واحد لي بروبريتي كيلوبريفي وكيخرج الماء والهيميديتي من البلايص اللي كيكونوا صغار ما تقدرش توصل ليهم. عمري ما لقيت شي مشكل معاه في لي كابل وكينفع بزاف. فكر ديرو حتى البيكي حتى هو شنو عاوتاني كابل طونفياج. بالنسبه لي كابل لومبرياج الا سمعتيه بدا كيدير ديك لداخل، عارفوا راه بدا كيتشنتف
وعرف راسك بان راك تقدر في اي لحظه يتقطع لك، خاصك تبدلو، ولا بدلتيه من الاحسن خذ كابل دوريجين، باش تقدر تصوفي راسك بكابل ديال 10 دراهم ولا ديال 6 دراهم، ولكن هذاك الكابل غيبقى يتقطع مع الوقت. نقول لكم هذه بالتجربه، يقدر يصبر لك شهر شهرين ويتقطع. وانا ديما باش نوريكم ديما هزو معاكم شي كابل سكور، ما تعرف شي وقيته غادي تتقطع لك الكابل لومبرياج ولا داكسيليراتور، ديما هز معانا كابلات سكور. هاهم بالسور الكابل ديالهم واحد اللعيبه كتلصق هنايا وكتزير بها، كيف الا مشات تقطع لك الكابل لومبرياج غتشد، ما خاسرين والو، غتشد هاد البارتيه هادي غتخشيها هنايا في لوفي ديالك، بعدا غتقطع الكابل، غتحيدو غتخرجو غتحيدو من الكين ديالو، الكين هو هاد اللعيبه الكحله، الغشه ديالو غتشدو غتلصقو هنايا في اللوفي، غدوز هذا من هنايا غدوزو حتى لتحت، غيخرج من هنايا من هاد الخرجه هادي. المهم على حسب الموتور، ولكن كاملين بحال بيان سور اللي فيهم الكابل، ما داويش على لومبرياج هيدروليك اللي كيكون بالزيت. غيخرج من هنايا، غيخرج هاد الطرف هذا من هنايا، غتاخد السور كابل غتخشي هنايا، غتزير مزيان، غتشد لومبرياج، غتعاود تزير، غتعاود تطلق لومبرياج، غتعاود تزير، وبيان سور ملي تزير كلشي شعل الموتور وشوف واش غيزيد في بروميير ولا لا. الا بدا كيزيد شويه مزيان، سير بيه عدي بيه على ما تمشي عند شي ميكانيسيان يريقلو لك الكابل الا ما كنتيش عارف كيفاش تريقلو انت براسك. المهم باش تبريكولي وتعتق راسك الا كنتي واحد بشي قنت، ولكن ديما خليو عندكم كابل سكور، ما تعرفش وقاش يقدر يتقطع لك وفين يقدر يتقطع لك، تعدي بيه على ما تشري كابل دوريجين. ولكن تيقوني دابا عرفت تقولوا لي كابل دوريجين داير 250 درهم، داير 300 درهم، داير 400 درهم، ولكن راه غيصبر لك ديال بصح، لا علاقه باللي كابلات نايس ولا سوبل، واحد شويه دابا ولا لومبرياج سوبل. الوغ نتمنى يكون هذا التوتوريال عجبكم، استافدوا منه، الا كنتو باغيين ديروا ولا هاد لا مانتينونس هادي ينفعكم بشي حاجه ولا جوج. الا كنتو مازال ما شفتوش لا مانتينونس اللي درتها ديال لاشين انا وجو رايدر في دوكاتي مونستر 696 ديالو، لا فيديو غنخليها الفوق. وبطبيعه الحال نشكركم بزاف على لي كومونتير زوينين ديالكم، على الافكار اللي كتعطيوني، شكرا بزاف. I'm Buraydar, peace out.